مرحبا حبايب قلبي، عساكم بخير وصحة وسلامة الجميع ان شاء الله. اليوم الفيديو مالتي، اليوم المشروب مالتي كلش طيب، وهاي الفترة كلها قاعدة انه اشرب من هذا المشروب. راح تقولون ليش؟ بيه فوائد كلش هواية، بنفس الوقت ينزل الوزن، بنفس الوقت ينطينا فيتامينات، بنفس الوقت ينطينا طاقة النهار كله من نشربه. مشروب كلش رهيب، مشروب كلش سهل، وراح تحبوه وراح تدعوا لي عليه من تشربوه. فواكه على شايات على، والطعم مالته كلش رهيب، وراح ينزلكم وزن كلش كلش، ويعطيكم فيتامينات بنفس الوقت. يعني اللي ما يحب الفواكه راح يشربه بهذا الشاي اللي اليوم اني سويت لكم اياه. مشروب كلش روعة، تعالوا هسه نسويه. هسه راح اسوي لكم الشاي اللي شتوي والفيتامينات بيه وينزل وزن، وراح تستفادون من عنده كلش كلش. شنو اللي عندنا؟ عندنا هنا زنجبيل، زنجبيل اختياري، حابة تضيفين حابة ما تضيفين عادي. هنا عندي البسمار، كم وحدة حبات من البسمار. عندي هنا شاي الكجوران، إذا ما عندك شاي الكجوران تقدرين شاي أخضر، شاي فواكه، شاي قيسي، أي نوع شاي حتى لو بالأكياس. هنا عندي النعناع، أنا النعناع خزنته بالثلاجة لأن ما عندي طازج، أخذت شوية من النعناع. هنا عندي عودة من الدارسيني ما مطحونة بهذا الشكل. هنا عندي من البرتقال حلقتين من البرتقال. عندي هنا الرمان، عندي رمان، وعندي حلقتين ثلاثة من الليمون. وطبعا إذا عندكم تضيفي له اللالنجي أو اليوسفي أو التفاح هم تقدرين تضيفي له. هنا عندي مي حار فاير، وعندي القوري اللي راح نخليه بيه. هسه راح ايش نعمل؟ نجيب هاي البرتقالة، راح نخلي بيها شنو؟ البسمار بهذا الشكل. اخلي البسمار بيها، هم منظر وهم شكله، من تشربي فد شي حلو وهم تستفادين منه، وهم راح تشوفين شي طبيعي. اللي مسوي دايت ويريد اشياء صحية يشربها بدال النسكافيه والمشروبات اللي موجودة. فبهذا الشكل راح اخلي اني البرتقال. هسه عندي هذا القوري، اني راح اشيل المصفى لانه ما راح يدخل البرتقال، وهاي راح اشيل المصفى. راح اجي اضيف البرتقال بهذا الشكل، اضيف عود الدارسيني، اضيف الرمان. طعمه خيالي، حتى لو تقدرين تسويه وتخليه على الصوبة والعائلة كلها تشرب منه راح تستفاد من عندها بهذا الأجواء الباردة. وهنا الليمون راح نضيف، وهنا عندي النعناع، وإذا عندكم نعناع fresh بعد أحسن. وهنا عندي شاي كجوران، وعندي الزنجبيل. هسه شنو اللي راح نسوي؟ أنا راح أضيف مي فاير. إذا أنت عالقة الصوبة تخليه على الصوبة عادي، ماكو أي مشكلة، أو تريدين تسوين مثلي تخلين مي حار فاير. هسه راح نضيف المي حار عليه ونغطي عليه. شوفوا لي المنظر، شوفوا لي المنظر وانتم حكموا. المنظر شي رهيب، شوفوا لي اياه، شوفوا لي المنظر. اني هسه لان هذا القبق ما راح يصير مالته صغير، وراح اخلي عليه هذا زين، ونخليه تقريبا لما تشوفون لونه تغير يلا راح ناخذ من عنده. تريدون تفوروه تريدون ما تفوروه، انا خليت مي حار بهذا الشكل، من تشوفون لونه تغير راح نشربه. وهسه صار مشروبنا جاهز. شوفوا لي الالوان اللي بداخله، شوفوا لي الداخل ماله، شوفوا لي الاشياء اللي بداخله. طبعا طعمه كلش لذيذ، لا تقولون انه طعمه ما طيب، وتقدرين تحليه بالعسل، اذا عسل ولا سكر ستيفيا ولا اي شيء. احب على طعم الفاكهة اللي احنا ضفناها. وهسه عندنا فنجان وراح نشرب لنا كوب من المشروب الشتوي هذا الصحي اللي بيه فيتامينات، اللي راح ينزل وزن، اللي راح يحسن مزاجك. يعني تقدرين تشربين كوب او كوبين باليوم. وهسه راح نصب لنا من المشروب اللذيذ اللي عندنا، رهيب. ناخذ لنا حلقة من البرتقال، خليها بهذا. وهذا مشروبنا صار جاهز، راح نشربه ونتمتع بهذا الاستكانة الحلوة او الكوب الحلو من الشاي الصحي والشاي الطيب. هذا اعتمدوا عليه بهسه اجواء الشتوية، وان شاء الله هم انزل لكم مشروب ثاني، لان هواية تريدون مشروبات هم طيبة وهم صحية وهمينة تستفادون من عندها. هذا مشروبنا اعتمدوا عليه يا بنات، هذا المشروب كلش طيب، كلش يعلي المناعة، ينطيكم فيتامينات، ينزل لكم وزن، مشروب كلش رهيب وصحي. هسه راح نشربه، بسم الله، بس حار بعده، بسم الله. مشروب ولا روعة، لا هو حامض لا هو حلو، نكهاته، ريحة الدارسيني، فد شي كلش كلش طيب. هذا مشروبنا الرهيب. وهذا هو مشروبنا، مشروب كلش رهيب، يعني مشروب كلش طيب، حتى تقدرين تصفيه وتخليه ببرطمان او شوشة او بطل زجاجي وتخليه بالثلاجة، بس تطلعيه تحميه وتشربيه. مشروب كلش طيب، وانا اعتمدت عليه لان مشروب كلش احبيته. طبعا هواية من مشروبات سويت هاي الفترة، وان شاء الله راح ينزلوا لكم كلهم يوم ورا يوم حسب الفيديو اللي راح ينزل لكم بالبداية وطلباتكم اللي تريدوها، عاد انفذ لكم اياها وانزل لكم اياها فيديوهات. وان شاء الله حبيتوا هذا مشروبي، لا تنسوني. شوفوا المشروب اللي باشياء كلش رهيبة وحلوة وراح تستفادون من عندها. لا تنسون ال like، الاشتراك، وتشيرون الفيديو لأحبابكم، أصدقائكم، أهاليكم، وكبار وصغار، خلوهم يشربون من هذا المشروب قوري وخليه على الصبة. وأنا أحبكم هواية، مع السلامة.